في فيديو جديد. انا نعرف الناس اللي تبع فيا généralement تلوج باش تلقى ريجيم باش تنقص في الميزان puisque je suis nutritionniste et on est censé faire perdre du poids. دونك وسورتو بطريقه سريعه معناتها حتى اللي يجوني في الكابيني اول حاجه مدام نحب نعمل ان ريجيم رابيد افيكاس باش ما نقلقش وباش نخلط فيه على لي زوبجيكتيف نتاعي. اليوم جوستومون باش نعمل un petit rappel que ce n'est pas comme ça que les choses se passent. Un vrai programme de transformation ما يجيش بالطريقه هذيا. Il faut deux choses. Il faut reconditionner votre cerveau à manger sainement. خاطر الا كان الحاجه ما تجيش هنايا انغوجيستري في المخ نتاعنا رانا ماناش باش نشدوها. و bien sûr on va ajuster le poids d'une façon naturelle. يعني كي انت تدرب جسمك وعقلك على اختيار الماكله اللي انت باش تحطها في الجسم نتاعك بالطبيعه البوا نتاعك va être ajusté. وهوني باش تقولوا لي وي اما انا نحب ريجيم رابيد ونحب ريجيم سريع. دونك انا نجاوبكم ما يجيش على خاطر اي انسان باش يعمل الطريقه هذه راهو باش يعاود يسمن الا كان ما تعلمش الا ريكونديسيوني سون سيرفو ا مانجي سينمون. فما حاجه زاده حاجه اخرى نحب نقولها ميت كو جو فوا سوفون. faire du sport pour perdre du poids. Généralement, نعطي ريجيم كي ديما نروح لا بيرسون تقول لي و سبور مدام. راهو لو سبور il est excellent. عمري معناتها انا مانيش نبدا سبور وانا شخصيا je pratique du sport. لكن ماهوش استراتيجي pour retrouver la santé. راهو le sport est très bon mais il ne vous aidera pas à retrouver la santé كان انت الصحه ما عندكش. راهو الصحه ما تجي الا باسترجاع المواد المغذيه في الجسم وتعطي معناتها للجسم نتاعك اللي يستحق الكل من معادن فيتامينات بروتينات. دونك السبور باهي اما مش هو اللي باش يرجع لك الصحه. التغذيه السليمه هي اللي باش تكون الطريقة الوحيدة اللي معناتها رجاع الصحة السليمة. دونك سبور باهي أما مع تغذية صحية. والريجيم هذوما لي ريجيم ريستريكتيف بربي انساوهم ما عادش تبعوهم. Tous les régimes qui sont sévères, stricts, que ce soit un régime protéiné, une monodiète, un régime hypocalorique, d'abord on ne peut pas vivre avec ce genre de régime. Ou on va regrossir aussitôt qu'on l'arrête à la khatar. Le but c'est de perdre du poids à tout prix. Ou le but c'est de vous faire perdre du poids normalement grâce à une hygiène de vie régulière. Donc les régimes on risque d'avoir des carences incroyables, que ce soit les micronutriments, les vitamines, قداش من انسان هاو شعره طاح هاو سنيه طاحوا هاو عمل ostéoporose. والمشكله انه à l'arrêt de ce régime il va reprendre tout de suite ses mauvaises habitudes alimentaires. Donc si tu manges sain ou si tu apprends à manger sainement tu as l'énergie اللي باش ترجع لك تشوف l'amélioration de la qualité de ton sommeil et puis même l'amélioration de tes performances physiques pour pouvoir faire du sport. للتذكير الماكله الصحيه هي الماكله الطبيعيه معناتها لا فري اليمونتاسيون. ما ننساوش اللي لاندستري اغرو اليمونتير elle a changé nos perceptions vis-à-vis de l'alimentation. قداش من الناس ما يعرفوا ياكلوا كان الحاجه الحاضره والمشريه اللي ما عادش يعرفوا حاسه الجوع وحاسه الشبع. فما اللي كاريمون ما يعرفش روحه جيعان ولا مو جيعان ولينا ناكلوا بار addiction كيما حكيت dans d'autres vidéos et les additifs alimentaires sur dans les produits industriels, c'est surtout pour créer l'addiction chez la personne et chez le consommateur. Donc soit on mange par addiction, soit on mange pour se défouler, soit on mange خاطر عنا ستريس، سواء خاطر قلق. معناتها انا اي انسان يجيني سمين تلقاه مش خاطر معناتها ياكل اكثر من القيمه وساعات يحلف يبدا يقول لي راني ما ناكلش برشا ما ياكل فيه كله غلط على خاطره سي دي برودوي كي فون غروسير سي دي برودوي كي ديمينيراليز لو كور. معناتها نحيو له المواد المغذيه ويخليوه مدمن على كل شيء هذاك سواء على السكر ولا على الملح. قداش من انسان عنده لاديكسيون فيزافي دو سكر انا كي ناكل يلزمني نوفى بحاجه حلوه.
دونك لو فري تيرم ريجيم، كلمة الريجيم أنا ماذا بيا تولي ريجيم معناتها أدوبتي أن مود دو في سان باش نكونوا معناتها متفقين، يعني نتعلموا ماكلة صحية ومعناتها وحركة جسدية ونمط حياتي كله صحي. هو راهو il s'agit pas que de manger, il faut bien dormir, bouger, avoir des amis, rire, s'amuser. Il y a beaucoup de choses qui rentrent dans le mode de vie, hein. Faire du sport, du yoga, se déstresser. فما برشا طرق bien sûr. نقعد ديما أنا نحكي على ماكلة بيسك هذاك هو الاختصاص نتاعي. Parce que nous cherchons à travers une consultation et des suivis, c'est de faire passer le message que on doit manger avec conscience et reprendre le contrôle de soi. ما تنجمش انت تقعد الماكله ولا لي زونفي يحكموا فيك، لازم انت تحكم وتختار شنو اللي باش تحطه في الجسم نتاعك باش توصل للهدف اللي تحب عليه سور لو لون تيرم. على خاطر اذا كان انت ما يهمكش في الشانجمون، تحب جوست لي ريزولتا معناتها ا كور تيرم، راك باش تعاود تسمن وباش تعاود تمرض. دونك ايدي بربي انساو كلمه لي ريجيم ريستريكتيف، لي ريغل تيل كو كول هذا ما تاكلش هذا، اعمل بوندون اشرب دي تيزان ولا دي بواسون détox pendant 10 jours. Les régimes restrictifs ils créent un déséquilibre énorme في الجسم نتاعكم. C'est vrai que les métabolismes يفرقوا، يعني قداش من انسان يجيني يقول لي انا العمر والا الميتابوليزم نتاعي بارابور لاصحابي اقل، عادش بي. les métabolismes ne se ressemblent pas. واحد باش يبدل حياته، كل واحد والنتيجه نتاعو الفايده يمشي في ثنيه صحيحه. لكن حتى كان لي ميتابوليزم معناتها ما همش ايكيفالون. الفيتامين سي الناس الكل تستحقها، الكالسيوم الناس الكل تستحقوا، لي فيتامين الناس الكل تستحقها، البروتينات الناس الكل، معناتها لي ليبيد هذوما لي ماكرو نوتريمون، لي ميكرو نوتريمون ils intéressent tout le monde quel que soit le métabolisme lent ou rapide. الكلنا نستحقوا نفس التغذيه الصحيه، ما يسالش كل واحد يستنى حتى يجي التور نتاعو. هاني قلت لكم la grande transformation se fait par le changement de vos habitudes alimentaires et le poids va suivre d'une façon certaine. Donc, il est temps de devenir rationnel, c'est-à-dire avec conscience. ما عادش تقعد دون لينيورونس، تولي معناتها تعرف شنو اللي يصلح بيك، شنو اللي باش تحطه في المعده نتاعك، معناتها اختياراتك يتغيروا، شنو اللي تشري شنو اللي ما تشريش، هذا باهي لصحتك هذا مش باهي لصحتك. تبعد على جوست لو غو لو بليزير اللي انت متعود بيه، معناتها على خاطر كيما حكيت لي زاديكسيون يصيروا من الصغر. دونك نحاولوا نتخلصوا منهم، نكونوا مقتنعين ان الماكله الطبيعيه هي الماكله الصحيه، وانه معناتها الجسم وخاطر بالطريقه هذيا تقوي في امكانيه الجسم باش يتخلص من لي توكسين. دونك سي با دي كور ديتوكس كي فون ديتوكسيني votre corps, c'est votre façon de manger sainement اللي تقوي la faculté de votre corps à se débarrasser de ces toxines خاطر هو يعرف يتصرف. دونك ننصحكم باش تبعدوا على لي كالوري فيت et surtout تقعد الماء يقعد هو لا بواسون فافوريت بور votre corps. Inch'Allah, la vidéo هذه عجبتكم. Si c'est le cas, j'espère que vous allez liker et partager. Et attendez-moi dans une prochaine vidéo.